السلام عليكم الاخوان المتابعين ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا هذه هي ال azolla. Azolla درت لها واحد جوج حواض هنايا في السطح، واخا صغار شوية ولكن خدام بهم مزيان. نتوما كما كتعرفوا ال azolla مزيانه، كتعاون في العلف ديال الدجاج، عوض ما تبقى تشري كل مرة العلف، كتشري شوية د العلف وكتعاون بال azolla. هذه هي ال azolla تبارك الله، كتشوفوا اللهم بارك. عندي هذا الحوض هذا وعندي واحد اخر ليه ان شاء الله مازال نزيد شي حواض اخرين. كما كتشوفوها اللهم بارك. دابا نجمعها نديرها كما كتشوفوا. تبارك الله. تنجيو نكمل عليها. هي هادي، كاين هادي وكاين هاد الاخرى هادي. هي درت هاد الحوض هذا هنايا، كان واحد الحمام قديم درت فوق منه هاد الطوب بحال هكا والميكا. المهم راه ساهله في الخدمة ديالها هي. هانتوما تبارك الله اللهم بارك. المهم الاخوان راه ان شاء الله غادي تكون شي حاجة موجودة، لا خصو شي واحد شي حاجة مرحبا، تواصل معايا ونصيفطوا ليه ان شاء الله ثمن مناسب.